ويل قلبي، هاي شو بزوره خطيه لقيتها بالشارع، شوف ايش صاير بحالها. يلا خلينا ننظفها واغسلها. اوه هاي مجرحيها ما يخافون الله. مياو مياو، يلا لا تخافين بزيزينة، هسه راح اسوي حلوة. يا رب بعيونها. اوه شو هاي عيونها كلها وساخ، وين على امي ما يخافون الله، شو مسوين بالحيوان؟ اوه بعيونها، يا ويل قلبي، عيونها كلها ضراع. خلاص طلع ضراريع من عيونها، خطية، شوف ايش صاير بيها. اوه كلها ضراريع. يلا يلا خلاص طلع الضراع، يا ويل قلبي، يوما مسكينة هالبزيزينة، ناس ما يخافون الله، ما اشوف بوكسين عينها. يا ربوي، وين الرعافة بالحيوان؟ وين اللطوف؟ اوه يا قلبي، يلا خل امسح خشمها. اوه رجع خشمها، خل اطق القمر. اوه كلها قمر.